السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى هاد la vidéo يلقاكم على خير وبخير وباش ما تمنيتو ان شاء الله. يوم جديد غندير نشارك معكم سباكيتي بالاعشاب بواحد الزويته كنصايبها في الدار، كتجي غزاله من السما بالاعشاب، وحتى les pâtes ديالها راه كيجيو بنان وغزالين البنات، وكنتمنى تجربوهم. بالنسبة la sauce اللي كنصايب في سباكيتي، غادي ناخذ جوج مطيشات كنحكهم، نص معلقه صغيرة ديال الملحه، معلقه صغيرة ديال التحميره، نص معلقه صغيرة ديال البزار، نص معلقه صغيرة ديال الكمون، وهنا ضامه ديال، انا هنا درت ديال الدجاج، ممكن ديري ديال البقري الا عندك. جوج ريوس ديال الثومه، معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك. والسر البنه ديال هاد la sauce اللي كنصايب هي هاد الزويته. شوفوا راه كتجي بنينه وفيها دايرة فيها الزعتر او زعيتره اللي عندك وورقة سيدنا موسى، وكندير فيها دايرة فيها الريوصه ديال الثومه صحاح والزيت البلدية. بالنسبة لهاد الزيت تنسمي بها اي حاجة عندك، مثلا تنسمي بها بيتزا، تنسمي بها هكا les pâtes، فين ما يكونوا عندك les pâtes ديريها، وحتى الدجاج اللي كديريه في الفران ديريه فيها وتفكريني راه غتجيك بنينه. غندوزو نصايبو هاد la sauce. غنصايبو هنا la sauce، غندير المطيشه، خرقوم، عفوا التحميره المليحه، كمون، البزار، والطامه ديال الدجاج. ممكن تعوضيها بالبقري، ممكن ما ديريهاش، ديري الكفتة ولا ديري اللي عندك. مطيشه، ثومه، وهنا معلقه كبيرة ديال الربيع والمعدنوس، ضروري ديروه في الاول، ما قلتهاش ولكن نتوما ديروه. والزويته ديالنا، زويته بلديه من السما بالاعشاب. غندير la sauce ديالي طيب وغادي نرجع معكم. غنديروا les pâtes ديالنا تسلق. غندير ورقة سيدنا موسى وشوية الملحة في الماء. وشوية الزيت الرومية، غير شي جوج معالق هكا كبار ديال الزيت الرومية. بالنسبة للسباكيتي انا كنقسمها على جوج. نخليوها تسلق وغادي نرجع معكم. بالنسبة la sauce ما تزيدوش فيها الماء، تكون ناشفه، غير نكتفيو غير بداك الماء ديال المطيشه باش تجي la sauce ديالنا خاثره وزوينه. من بعد ما سلقت سباكيتي ديالي وصفيتها، شي معلقه هكا ديال الزيت اللي بالاعشاب، ريحه الزعتر وزاله فيها. غندوز دابا نقدمها. درتها في الطبق التقديم. la sauce شوفوا كيفاش كتجي خاثره وزوينه. اختاريت نرافقها بالطون. كيجي زوين فيها. وبالصحه والراحة. هذه هي سباكيتي ديالنا بالاعشاب، كنتمنى تجربوها بهذه الطريقة، راه كتجي بنينه ولذيذه. هذه هي سباكيتي ديالنا بالاعشاب، كتجي على هذا الشكل. رافقتها بالطون، ممكن ترافقيها بالطون طوماط ب la dinde بالكفته اللي كيتواجد عندك، ممكن تخليها غير هكا، راه كتجي بنينه وزوينه وريحتها راه كتشهي البنات، ما شهيتكم فيها. تنبغي نشكركم على les likes ديالكم وتبارك الله عليكم، ورمضان مبارك سعيد علينا والجميع.